السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم من قناة The Tech Teacher. بون في لا فيديو اللي فاتت شفنا كيفاش نرجعوا الداتا من لو سيت هذاك اللي مدلنا لابي ب لا بيبيوتيك اكسيوس اون يوتيليزون رياكت هوكس عفوا يوز ستيت و يوز افكت. في لا فيديو هذه حنشوفوا كيفاش نديروا ديسبلاي للداتا هذيك اللي جبناها، كيفاش نافيشيوها في لاباج ويب ديالنا. نروحوا للمين بوان جي اس تاعنا هنايا، نحيو هدايا الهلو مين هنايا. نكريو الكور تاع لاباج تاعنا. دابور نكريو ان ديف كبير نسموه هيدر، حيكون كونتينر لابليكاسيون ديالنا. منساوش اللي هنا انا نخدمو بلي كلاستر بوتستراب. دوزيام ديف لداخلو راح يكون كلاس نيم تاعو call md12 فوالا. ومن بعد عندنا ديف من داخل راح يكون كلاس نيم row فوالا. راح ندو لها كون كلاس display flex و justify content center. استعملنا هذيك البيبيوتيك flexbox.css هنا اي فوالا. ابري واش عندنا هنايا الرو هذه ديالنا حيكون فيها هذاك الاش ان ديالنا، هذاك التيتر ديالنا اللي يكون في الوسط. راح يكون عنده كوم كلاس نيمز، عنده تكست سنتر فوالا، وعنده تاني تكست وايت باش تكون لا كولور ديالو بيضا، ونعطولو مارجن توب ومارجن توب 4 فوالا. انتيكات. وهنا نكتبو لو تيتر ديالنا، هاوليك هنايا لو تيتر تاعنا Welcome to cryptocurrency website. فوالا يرابط العادية كابيتال فوالا. نروحو لهنايا الى تكومبيلات بطريقة صحيحة فوالا سيزا Welcome to cryptocurrency website. ودوكا نكملو لو كور تاع لاباج ديالنا. دوكا نروحو لهنايا البيف اللي راح نديرو فيه ديسبلاي للداتا تاعنا. نروحو هنايا نديرو div class name row فوالا. ومن بعد داخلو div واحد اخر يكون class name ديالو crypto list row display flex. شكون flex. هنايا راح نديرو ديسبلاي للداتا ديالنا. هنا نديرو ديسبلاي للداتا تاعنا، نديرو هادوما براكتس باش نكتبو انكود جي اس اكس لداخل جافا سكريبت ومخلط بجي اس اكس. هنا راح نديرو ديسبلاي للداتا ديسبلاينغ للداتا فوالا. لهنايا واش راح نديرو لداخل؟ احنا عندنا ديجا هذا الكريبتو ليست راهو array. هذا الكريبتو ليست اللي درنا له ريتيرن مقبل، اللي ريتيرنينا فيه الداتا مقبل، او هو ليست. هنا واش نديرو؟ نديرو اون بوكل على هذيك لا ليست بلا ميثود ماب، داخل فيها كوين داخل اي فوالا. لهنايا عندنا هذه هي واش راح دير، راح تريتيرني لي اون فونكسيون، راح تريتيرني لي اش تي ام ال داخل. عندنا كريبتو ليست هذيك الاري اللي راهي فيها ديجا الداتا تاعنا، درنا لها اون بوكل بالماب نريتيرني فيها لداخل ان كود جي اس اكس فوالا. واش راح نريتيرني داخل؟ راح نريتيرني دوك لي كارت ديالنا اللي حيكونوا فيهم داخل الداتا فوالا. حنريتيرنيو هذاك لو كود ديالنا كلاس نيم كارد. حنريتيرنيو بور شاك كريبتو موني حتكون داخل كارد صغيره.
كارد حيكون الطول تاعها call md4 ونعطولها margin top 4. فوالا هذه الكارت تاعنا كريناها. فوالا سي سا. بون الكارت ديالنا نعطولها كالكو ستيل، منخلوهاش تديكومبلي القيس الكل md4، نعطولها كالكو ستيل، نقولها كوم ويت 20 رام باش تخلينا اسباس هكاتيك، متديش كامل الطول تاع الكارد تاع الكول md4. فوالا وتاني واش عندها نعطولها كوم مارجن left، نو ماشي هكاتيك، كوم مارجن left 15 بيكسل، وكوم مارجن right 15 بيكسل. فوالا باش تخلي بوك اسباس من لي دو كوتي. فوالا هذه الكارد ديالنا. دوكا داخلها نكريو الكارد بودي، class name card body. داخل هنا نبداو نافيشيو الاخر تاعنا الداتا تاعنا. عندنا ان تيتر حيكون الكلاس نيم ديالو card title، واش راح يكون فيه الداخل راح نافيشيو الداخل هذاك النيم تاع الكريبتو موني، تما هادي هي الكوين، هادي لوبجي كوين هذا بوان نيم. فوالا سي سا. ومن بعد تحتو عندنا كوم h6 class name card sub title mb2 text muted. وش يكون داخل؟ راح يكون داخل سي بيان البرايس USD. فوالا سي سا لو بري coin point price USD. نورمالمون هاكيتيك رانا ريتورنينا الداتا تاعنا وراح نديرولها ديسبلاي. دوك نشوفو اسكو مشات و نو. نعاودو نكومبيليو. فوالا نورمالمون سي سا نورمالمون جات. فوالا سي سا كيما راكم تشوفو هنايا راهو ريتورنانا كامل الداتا ديالنا. فوالا برك راهي ديجا لهنايا راهي بعيدة شوية على الوسط. نروحو نرجعوها شوية في الوسط. بون نروحو لهذا الرو هذا اللي راح نعطولو ستايل padding left 35 pixels I think it's enough. Let's see. اوكي نقدروا نقولوا بلي راهي في الوسط. فوالا سي سا. برك كيما راكم تشوفوا هدايا نورمالمون هذا سي ان بري برك ماهوش يجينا فورماتد كيما يلزم، ماهوش يجينا كيما لهنايا بالدولار تو ساين. هنايا راح يجي الدور تاع لا بيبيوتيك هذيك نمبر فورمات اللي انستاليناها من قبل. دوك نورمالمون ما تنستالاتش كيما الاخرين. راح نسيي نعاود ننستاليها. دوك نشوف react number format هكا. دوك نجيب ليان دانستالاسيون تاعها react number format. نجيب فوالا من هاد السيت
نجيب لو لين دانستالاسيون تاعها. فوالا سي سا هاوليك، ونعاود ننستاليها. كيما راكم تشوفوا لهنا دوكا حننستالي هذيك لا بيبيوتيك. نعاود ننستاليها لا بيبيوتيك رياكت نمبر فورمات، باسكو ابارامون يصرالها كيما اللي قبلهم ما تنستاليتش. حنعاود ننستاليها. اي فوالا لهنايا نروح نامبورتيها. كيفاش نامبورتيها؟ ندير هنا import number format from react number format. فوالا سي سا. هنا من بعد نقدروا نروحو نستعملوها اذا تنستال. دوك كي تنستال نقدروا نستعملوها. كيفاش نستعملوها؟ نستعملوها في هدايا لهنا في هاد لو اف 6 اللي راهو لهنايا في بلاصه هادي ديجا coin.price_usd. نستعملو الكومبوننت هذاك اللي امبورتيناه. كيفاش نستعملوه؟ سهله، سيكو نكري الكومبوننت ديالي هذا number format، والداخل راح يكونوا عنده كالكو بارامتر. الداخل راح يكونوا كالكو بارامتر. دابور عنده بارامتر فاليو. هذا الفاليو واش راح يدي؟ راح يدي هذا الكوين بوان برايس يو اس دي، سي لا فاليو اللي رانا حابين نافيشيوها. وعنده دوزيام بارامتر اسمه display text display type plutôt display type. واش راح يكون؟ الفالور تاعو سي بيان text. واش عندنا تاني؟ عندنا 1000 separator 1000 separator. لا فالور ديالو راح تكون true. وعنده تاني سي بيان البريفيكس. لا تخبو هداك الانسين تاع الدولار بريفيكس، سي بيان الانسين تاع الدولار هداك اللي راح نحتاجوه باش نافيشيو النيميرو ديالنا هداك. فوالا نحيو هاديك coin.price_usd. دوكا إلا تنستالات ولا تكومبيلات سي بون خلاص. سي تنستالات و تكومبيلات. نروحو نشوفو لابليكاسيون ديالنا كيفاش راكي. نعاودو فوالا كيما راكم تشوفو هنايا لو نيميرو هذا يطافيشا بيان بلانسين تاع الدولار تو، راه مكتوب بطريقه مليحه. فوالا رانا شفنا لهنا كيفاش نديرو ديسبلاي للديتا هذيك اللي جبناها بلا بيبيوتيك اكسيوس اون يوتيليزون لا ميثود ماب. نبوكليو على لا ليست تاع لي كريبتو موني هذوك اللي فيهم الداتا ديالنا ونافيشيوهم في لاباج ويب ديالنا. لحقنا لافين تاع هاد لا فيديو. نتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.